السلام عليكم، شكرا، اخباركم؟ حسن. رجعنا بحلقة جديدة من تحدي الاندومي، لا، تحدي الاندومي، تحدي رسم مع بنت خالي مريم الجزء الثاني. هلا، اليوم راح نسوي تحدي الرسم الجزء الثاني، وهسه عجلة، ورقة، مقص. اني ابدي. لا تكذبين. أنا أبدي. نعيد نعيد. يلا. يلا، عجلة، ورقة، مقص. عجلة، عجلة، ورقة، مقص. لا، عيد. يا اني، يلا، فهسه خبطت وطلع لي سمايل، هسه حرسم سمايل، وهسه على السريع حرسم سمايل. هسه ذا لونه هو صغير مو كبير يعني. خوطية. على مود يعني شو اسمه السريع يتلون او القلب حرسم. رسمي سهلة. وهسه خلصت، وهسه دور حسن، اسحب. بطل ماء. بطل مي. okay، راح ارسم. Okay، هذا البطل المي. وهسه دوري. سمايل. هسه أنا حسحب لوحة. أوف أوف، هسه أنا أرجع لكم. هسه حرسم لوحة. رسميت بيت وسماء وحديقة. هذا بنفسجي. أزرق. هاي. لا، شلون؟ لا، يعني كله تمام. ده تمطر. مطر مطر عالي، طيبة على راسي، راسي بالمدينة يلعب طوبة وياي. يا شباب، رجعنا لكم، راسي بالمدينة يلعب طوبية. هسه شنو، المطر صار أكثر. لا. ده تمطر على الزهور، من الزهور يطلع. يلا تعال، هسه دورك. وي. تلفزيون. يلا. وين؟ هيات هيات. Okay. Okay. لا، خطأ. Okay. أرسل. هذا هو الكرسي. يا كرسي. ايه، يا شنو القصة؟ هرب. يلا. هسه دور من هو ده. طلع لي، شوف هسه ها شنو؟ مجرات. يلا على السريع على السريع على ايوه السريع. لون اصفر. هنا اكو ساعة، وهنا اكو ورد، وهنا مجر. وهسه دور حسن. تعورت باصبعي من دي خوف. شنو هو؟ شنو؟ تفاحة. كل شيء. ها هي. هسه نرجع لكم. وهسه دوري راح يصير رسم علبة مال هدية. وهسه هيجي مقاتلنا ثلاثة. وهيجي وهيجي. يلا اي شي هو انا دا اسوي. وهاي خليت اضرب مالتي ليش؟ لا تضربيني. لا انا دا اضرب نفسي. هسه بعدنا اصلا هسه دا تصفر. شنو هو؟ بطل مي. منو قال؟ ساعة. حظ ابويا. امسح امسح امسح. يلا. هاي هاي هاي. شنو؟ هاي يعني 3 4 5 6 7 8 9 3 10 11 12. هي هي ها هي. هسه اني بقت وحدة إلها وحدة إلي، مو؟ ايه لا هسه اي بقت وحدة. هسه طلع لي ريمونت. هسه نرجع لكم. اوكي شباب رجعنا لكم. هنا 2 3 4 5 6 7 8 9. هنا 1 2 3 4 سودة 4 5 6 7 8 9. هنا 0 بس يلا ما مبينة، 0 عادي. وهسه حسن سحب وطلع له برج. أخير واحدة. بسرعة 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 خلينا ننهي الفيديو. okay شباب لهنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون ال like والاشتراك في القناة. وهسه نرجع لكم. لا تنسون ال like والاشتراك في القناة. لا تنسون ال like والاشتراك بقناة حسوني المحبوب. مع السلامة. bye bye.